اللي عمله أشرف حكيمي مع التنزانيين حرفيا بنقف ليه احتراما وتقديرا لابن المغرب حكيمي أسد الأطلس. الإعلام العربي بيقف احتراما للاعب دوت، اللاعب المغربي أشرف حكيمي اللي أصر إن هو يتبرع بتبرعات كبيرة جدا جدا لفقراء تنزانيا، وعمل بعض الأعمال الخيرية بعد ما أعلن إن هو مسافر وبشكل مفاجئ. رايح فين يا ابن الحلال؟ قال لك انا رايح تنزانيا. طبعا عزيزي المشاهد مش هكلمك يعني عن فرحة الاطفال التنزانيين، فرحة مهولة، وهو أشرف حكيمي بيشارك معاهم وبيلعب معاهم مباراة كرة قدم على الاراضي هناك الزراعية، وهو كمان بيتبرع ليهم ببعض الحواسيب كده الكمبيوتر عشان يعرفوا يتعلموا عليه احسن واحسن، وهو في مؤتمر وبيديهم نصايح، قال لهم لازم تطمح، لازم تكافح، لازم تحاول ان انت تطور من نفسك. اشرف حكيمي كانت بصراحة يعني رحلة موفقة ورحلة كمان مثمرة. قدر اولا طبعا مبدئيا كده ان هو يكسب تعاطف كل التنزانيين والجمهور التنزاني اللي كانوا حاسين يعني زي ما تكون كده ميسي في شخصية كبيرة جت زارتنا هنا في تنزانيا. والحقيقة كمان اشرف حكيمي كان مستمتع بالاجواء، راح أدغال أفريقيا وكان بيواجه الأسود، وكان كمان بيشوف حاجات جديدة في القارة الأفريقية، وكان عنده طبعا حراسة خاصة كانوا مهتمين بيه جدا هناك الشعب التنزاني، وفرحانين في نفس الوقت إن أشرف حكيمي عندنا وكمان بيقضي عطلة وأجازة صيفية هنا. أنا قلت لك إنه من البداية أساسا كانت غريبة ومختلفة شوية إن لاعب عالمي، لاعب أوروبي، لاعب بيلعب في باريس سان جيرمان المغربي أشرف حكيمي يقرر إن هو فجأة كده انه يروح يزور تنزانيا. وما كانتش مجرد زيارة وعطلة، لا دي كانت زيارة مع بعض الاعمال الخيرية، وادخل السرور على كل الشعب التنزاني، وخلى كمان حتى الشعب ورئيس تنزانيا يشكر ملك المغرب وكل الشعب المغربي على تعاطفهم معاهم وعلى كمان زيارتهم الجميلة ديت اللي خلوا نجم كبير زي اشرف حكيمي يروح هناك ويزور ويعمل كمان اعمال خيرية. الاعلام العربي بالكامل وقف احترام وتقدير للمغربي أشرف حكيمي، وقالوا يا ريت كل لاعبين العرب والأفارقة، مش لازم الأوروبيين هم اللي يدعمونا، ممكن احنا كعرب وكأفارقة ندعم بعض. المليان يصب على الفاضي، يعني اللي عنده كتير يصب على اللي عنده قليل. دي بالظبط الرسالة والمسج كده اللي قالها الإعلام العربي لكل لاعبين العرب، بيتكلموا على كل اللاعبين الكبار، اللاعبين الافارقه واللي بيلعبوا في اوروبا ومكسرين الدنيا وبياخدوا ملايين الدولارات. تعالوا شوفوا الناس ديت وتعالوا كمان زوروهم واقعدوا معاهم. والاطفال التنزانيين كانوا فرحانين وفي غايه السعاده ان اشرف حكيمي بيلعب معاهم ماتش كرة قدم كده في ملعب خماسي. فبصراحة عزيزي المشاهد ومش هضحك عليك، احترمت جدا جدا أشرف حكيمي النجم المغربي على تصرفه دوت. وأنا عارف من زمان يعني أشرف حكيمي ياما عمل أعمال خيرية. فاكرين زلزال المغرب أشرف حكيمي كان أول الداعمين للشعب المغربي، واللي عمل برضه أعمال خيرية كتير دلوقتي بيكررها. وقال لك انا رايح تنزانيا، عندي اصدقاء هناك، وما حددش بالظبط هو رايح يعمل ايه. ناس كتير قالوا راحوا عطله صيفيه، هو بالفعل عطله وكمان كملها بشويه اعمال خيريه عشان تكون بقى يعني عطله متكامله. انبهار الاعلام المصري والصحافه المصريه بعد رؤيه ام كلثوم كوكب الشرق في المملكه المغربيه في ليلة استثنائية حرفيا على المسرح الوطني محمد الخامس. الحقيقة الجمهور كانوا رائعين، وشفنا بعينينا ام كلثوم بتحيي حفل هناك ازاي بتقنيه جديده استعملوها في المغرب، تقنيه الهولوجرام والتكنولوجيا الحديثه. اتفاجئت جدا عزيزي المشاهد لما لقيت في الاعلام المصري وفي الصحف المصريه زي مثلا قناه 10 وبرنامج صباح الورد المصري، واللي اتكلم فيه الناقد الرياضي مصطفى حمدي عن حفل ام كلثوم في مهرجان موازين بالمملكه المغربيه بتقنيه الهولوجرام، عملت ثوره حقيقيه في الفن الحالي. تخيل معايا الصحف المصرية، أنا اتفاجئت جدا إن حتى الصحافة المصرية انتبهت وأخدت بالها من النظام الجديد والتكنولوجيا الجديدة اللي استعملوها هناك في المغرب، تقنية الهولوجرام، وإزاي إن هم قدروا إنه يجيبوا أم كلثوم المتوفية من 49 عام
لتحيي حفل حالي في المملكة المغربية وسط حضور جماهيري رائع جدا جدا، متفاعلين معها. بصراحة الصور انتشرت في كل مكان في الإعلام المصري، وعجبهم التقنية الجديدة اللي بيستعملوها هناك في المغرب، تقنية الهولوجرام، واللي وصفوها إنها ثورة جديدة في الفن والغناء الحديث.